Bonjour، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبوباتي، خياتي، ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة، ان شاء الله تكونوا ملاح، تكونوا bien. خياتي، البارح ما درت والو معاكم، بصح والله العظيم كتشوفوا في شحال ساعة دخلت، والله ما تمنوا، 4:30. غير كليت لي كاينه خياتي، الله غالب، فهمتوني خياتي حبوباتي. Bon، انا واش حندير معاكم خياتي؟ نبداو صلاة على النبي عليه الصلاة والسلام. J'espère راكم ملاح بهاد النهار اللي ما سقسيتش عليكم. ان شاء الله تكونوا ملاح، تكونوا في صحة جيدة يا ربي، صمتم bien يا ربي، تعبدتوه bien ان شاء الله يا ربي، كاع امه المسلمة. هنايا ندير خياتي، انا نخرج دركا، ماشي ما نخرجش. البارح درت كواغط ودرت، لازم اليوم نروح نخرجهم في الاخر في هذاك. انا حبيت اليوم ندير اللحم الحلو كيما نديروه زمان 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 تاع الجزائر، d'accord خياتي؟ كاين يدير اللحم الحلو هدايا، كاين الناس اللي ما يحبوش. نقول لكم la vérité، كاين ناس في بلاد قبايل والله ما يحبوه، فهمتوا؟ هذه نص بصله ودرت طريفه لحم برك شوية، ماشي بزاف، d'accord خياتي؟ باش ما نطولش عليكم. وهنا واش ندير خياتي؟ ندير قرفه واحده، قرفه، نسيت ما جبتش قرفه الاخرى، نسيت. قلت لكم خياتي رايحة نخرج، فهمتوني؟ ندير شوية قرفه وندير شوية فلفل كحل. هذا ما كان، كاين اللي ما يحبوش الفلفل الكحل ما يديروش. هي والله غير تمدلو القرفه، تمدلو يعني الاخر البنه، فهمتوني؟ Voilà، وانا واش ندير معاكم؟ Voilà، فلفل الكحل هذاك قلت لكم كاين اللي يدير فلفل الكحل، كاين اللي ما يديرش. انا حنقليهم خياتي، نديرهم زبده، فهمتوني؟ ندير زبده، انا ندير شوية من هذا باش يعطي لها la couleur شابه، فهمتوني؟ Voilà، حندير شوية هكايا يعطي لها la couleur شابه. انا ما تضحكوش عليا كيفاش ندير دروك. انا خياتي حنديرو السكر تاعي شربات، هذا هو، نديرو بالسكر تاعي. بصح في الاول خياتي، في الاول ندير نص كاس عادي باش نقلي اللحم تاعي ترمل، يولي حمر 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 حمر، ومن بعد باش ندير كي يطيب bien sûr اللحم هذا ندير الاخرين الفواكه مجففه. Donc ندير السكر معاكم مغرفه الزبده، voilà، هايك يطيب كلش معاه. دوك نولي لكم، نجيب مغرفه خياتي، كاين اللي يدير لها. Voilà، ندير مغرفه الزبدة هايك، voilà، راكم شفتوها، وحنديرو يتقلى، حنديرو يتقلى، راكم شفتوه هاوك. انا قلت لكم ما نديروش كيما نديروه العم معسل وداير ريتو. انا خياتي راني مريضه، انا لازم هدايا normalement لازم ما نديروش. وهنا انا البارح عندي العين خياتي، ماشي العينة، والله شريتو تنخدعت، على بالكم شريتو خدعوني، صغير صغير ويابس، وانا درتو في الماء سخون البارح، غسلتو كي جيت deux fois trois fois هكاك باش رجع العين، باش رجع هكايا عين، فهمتوا؟ Voilà العين تاعي. وانا واش ندير؟ وندير شوية زبيب نغسلو aussi هاوك خاوتي، مش حنديرو دايما خياتي، لا غالبه واحد مريض، فهمتوني؟ واحد مريض واحد داير، ندير غير شوية برك ولا غير على جال يوتيوب، وما امامتو حبيت ندوقو، انا حبيت نديرو باللحم تاني، فهمتوني؟ دوك نخليه هكا يطلق، ما نديرش بزاف parce que خياتي انا عندي باش نزينو. هاوك انا وجدت كلش هكايا. Bon، عندي تفاح، عندي زوج من هادو غير تزيين خياتي. Voilà، هذا نديرو في ال jus تاعي. ال jus تاعي ولا غير هبلت. وندير هديه تعطي لها البنه، معليش انا يا خياتي ندير تعطي لها البنه. شوفوا خياتي donc انا حنقليه. لازم تنقلع خياتي وانا نزيد له شوية. حبوباتي سمحوا لي برك. نزيد له شوية من الزبدة، هذه مليحة خياتي، هذه الزبدة مليحة راكم تشوفوا خياتي. نزيد لها شوية من الزبدة هذه parce que مش حنزيد لها حاجة ولا نزيد لها غير شوية هكايا. هاوك غنخليه يتقلى. انا كلش خياتي. وانا البارح قلت لكم خرجت بعد شريت الفرماج خياتي، قلت لكم شريت الفرماج. انا قلت كي ندير حاجة هكايا، كي ندير حاجة تحلية ولا نديرهم. شوفوهم شريت زوج خياتي هكايا هايك ومليح. حليتها البارح لقيتهم ملح خياتي هكا، تقدروا تقطعوهم هكا tranches tranches هكا، ديروهم في كي ديروا هكا ماكله تاع الاخر les plats et tout. وهايل تاني والله خوتي هايل، بصح غالي شوية فهمتوني. وجيت وزدت هادو لقيتهم داروهم 2 euros 3. قلت والله غير نديهم، وعلاه كي لقيتهم والله غير نديهم. C'est pour ça ما دخلتش بكري شوية، ما دخلتش بكري. Voilà حبوباتي انا من بعد نزيد هادو ما نقشرهم وانا نخليه ندير له. راني انا نقول لكم واش حابة ندير. حابة ندير بسبوسه اللي راح نزين بها. الا ساعدني الحال خياتي، ساعدني الحال راني نديرها باللوز وب noix de coco وبالاخر اسمه الخبز مرحي. الا وصلني الوقت نديرها نزين بها، الا ما وصلنيش الوقت الله غالب خياتي تعذروني. D'accord خياتي بعد نرجع لكم. حبوباتي رجعت عندكم، حنوري لكم كيفاش راني هذيك بصله، هذيك بصله كي طيب برك نحيها خياتي. انا راني نقلي بالزبده والسكر. D'accord خياتي voilà نقليه بالزبده والسكر. وقيله الزبدة هذه شوية خياتي اللي جبتها اللي شريتها، وقيله خدعتني، عمري ما جبتها والله العظيم. هايش تحب كاع تذوب كاع والله يا خوتي خدعتني. الاخرى دابت ما كانش، وهذه خياتي لا. شوفوا دروك ومن بعد ندير له قسمه يطيب تاع الماء. هذا ما كان خياتي. وهنا ما تضحكوش عليه واش حابة ندير، حابة ندير شوية sirop. D'accord خياتي ندير، انا قلت لكم الا درت خبز الباي هذاك، ندير خبز الباي هذاك نسقيه به، بصح نديرو صحي. وعندي خياتي هديه الاخرى يسمو، انا عم بالي رودات هكايا كي شريتها وهي خدعتني، راني لقيتها les morceaux. انا بهذا ال jus هذا خياتي وندير به، نح ال jus هذا خياتي، معليش نحو هذا كاش خطره ندير به كاطو ولا ندير juste le jus هدايا، وندير سكر شوية ما زهر والعود القرفه، هذا نسقي به خياتي هذيك الاخرى الا طيبتها، الا كتب ربي طيبناها خياتي. انا مش حنديرو في فريجيدير ونخبيه. شوفوا انا درت كيله هكايا، انا ما عنديش هذاك الاخر اسمه، ما شريتوش خياتي سمحولي. Voilà شوفوا وانا نوجد الماء، وانا السكر تاعي تاع الريجيم، السكر تاعي تاع الريجيم، ونديرها انا ما نديرش بزاف خياتي، علاه نسقيها غير شوية هكا كي شغل لي بابا، فهمتوني خياتي؟ تجي كي شغل les babas. هذا ما كان هنا ما درتش وحده تاع الاخر خياتي، تاع كيفاش يقولوا لها هذيك اللي تمد الريحة، نديرها الاخر اسمو. دوك نرجع لكم خياتي. دوك ندير هدايا هكايا يطيب. انا مش حندير بزاف، غير نسقيها من الفوق شوية برك. هذا ما كان عندي العسل هذاك تاع التمر، بصح خفت يخسرهولي. وهنا نجيب الماء خياتي، وحندير لها الماء. هاو تقلى، ما درتش الماء هنايا خياتي، ما درت والو هنايا. انا حبيتها هكايا بالحم. الا قدرني ربي ندير حاجة، كاش حاجة تاع ماكله هذه، parce que ماهيش تاكليها هكا، مش ندير برك طبسي تاع la salade. وهذا ما كان. ونرفد شوية هكا، معليش نوزنو طبسي تاعنا، نديرو شوية في الطبسي. وهذا ما كان. والله ما درت والو خياتي، قلت لكم درت ما شعلتوش، درت وحده vanille خياتي هنايا. voilà هاو بدا الزبدة هذيك، هاي بدات تذوب. والله ما نزيد نجيبها خياتي، خدعتني ماهيش مليحة. وانا هذا يطيب نحو. وهنا درت هنا قلت لكم القارص والاخر، درت قشور تشينا ودرت عود. voilà مع السكر. ندير قيس كاس برك اللي نسقي les babas هذيك تاع اللوز وتاع تاع noix de coco. انا نديرها، كاين اللي يديرها بالفارينه، انا ما نديرهاش بالفارينه. noix de coco noix de coco واللوز، كاس لوز، كاس noix de coco، وكاس الخبز مرحي. وانا déjà جبت البارح خبزه خياتي، راني زدت درتها هنايا. voilà جبت خبزه، وهذه تاني نرحيها ونلقاها. جبت خبزه كبيرة خياتي، سيدو كبيرة بصح هذيك خشينه اللي جبتها. نلقاو خاوتي غالي في الحانوت، والله شريتها في الاول، شريتها 1.50 وحده صغيرة. حبوباتي انا جبت الماء سخون هنايا. الماء كي ديروه خياتي ما ديروهش فوق اللحم، غير هكايا منا باش ما تقيسوش اللحم. شوفوا حبوباتي نقيس ما يطيب اللحم. والاخر مجفف تاوعي. هذا ما كان خياتي، مش حندير بزاف. voilà وانا هادو ما نقشرهم دروك خياتي، نقشرهم ونديرهم هنايا يطيبوا شوية شوية برك، ونحوهم للتزيين. d'accord خياتي، déjà هاو فيها سكر وفيها. هذا ما كان، هذا ما نديرو اليوم خياتي. والاخر اسمه la sauce تاعي هايك. voilà نقدر نزيد شوية سكر ونزيد شوية ماء. نشريت واحد السكر خياتي، نديروها خطره برك خياتي، ماشي كل يوم، فهمتوا؟ صح راني دايرة السكر صحي خياتي، اعذروني. ونزيد شوية ماء سخون ونخليه يتغلى، نخليه هكا يتغلى، يطلق القارص وتشينا كاس c'est bon. هذا ما كان. voilà خياتي واش نقول لكم، هذا هو الفطور تاعي تاع اليوم. هذا هو. واحد الريحة، واحد الريحة، والله واحد الريحة هايلة. هذا ما كان خياتي. لو كان ناكل سكر ندير سكر الاخر بالعبار، ندير هذه الاخرين اسمو تاع الجوافين، هادوما كاع هادوما، وندير وحده السكر. بصح انا ما ناكلش السكر خياتي، والله شريتوها غالي. هذا راكم تشوفوا فيه، هذا بقى لي شوية ومازال واحد شريته البارح تقريبا 3 اورو. فهمتوني خياتي؟ هذا ما ندير خياتي معاكم اليوم. وحنقشر الفاكهة تاعي وحنديرها هنايا طيب شوية برك، ونحيها غير تزيين في الطبسي. d'accord حبوباتي، ومن بعد نرجع لكم ان شاء الله. و la sauce تاعي هايك طيب، ومن بعد ان شاء الله كي تولي شربات bien sûr الا درت les babas هادوك تاع اللوز والاخر حنوري لكم كاع. d'accord parce que انا وجدت كلش الا قدرني ربي خياتي. راني قلت لكم بصح ما تقولش تقول حاجة ومن بعد ما ديرهاش، بصح الله غالب. انا حبيت والله غير وجدتها نديرها هنايا، درت الزبدة حبيت نديرها هنايا. نديرها في الطبسي ونزينها خياتي هكايا مدورة، الا قدرني ربي، الا ما قدرنيش ربي الله غالب. نتلاقاو خياتي d'accord. وانا حندير درك هادو ما نقشرهم ونديرهم ونرجع لكم ونقول لكم après بقى على خير، نتلاقاو من بعد العشية حبوباتي. voilà حندير هكايا باك التفاح تاعي، انا قلت لكم نديرو يطيب شوية، ما نخليهش بزاف وما نخليش يتعسل بزاف خياتي. انا قلت لكم ما نعاودش، كل يوم لازم تعرفوا درك راكم معايا وتعرفوني كيفاش نطيب كيفاش ندير. راهم الله يبارك القدم والجداد، بارك الله فيكم اسيدي، فهمتوني وحتى تعرفوني كاع كيفاش اختكم يعني راهي مريضه، راهي الله غالب عليها، ماشي زعما ما نعرفش ندير السكر ولا السكر راه كاين، راه كاين خياتي، السكر راه كاين وواجد، فهمتوني. mais الله غالب هادو شريتهم البارح خياتي، انا شريت هادوك حموره في السوق، وهادو شريتهم خياتي، شريتهم البارح باش نديرهم انا، هادوك الكبار بزاف، انا قلت ندير هادو مع بعض هكايا c'est bon. هادو juste تزيين، انا تاني معليش ناكلهم، انا قلت لكم كلش صحي، فهمتوني خياتي، السكر صحي كلش صحي، على بالي الزبيب ماهوش مليح تاني. انا البارح رحت للطبيب قلت لكم عندي rendez-vous على 4، انا قالت لي مدام راكي مليحة، راكي مليحة لا يبارك، قالت لي تتبعي برك هكايا خير خاوتي، ما ندير الانسولين ولا ندير حاجة ماشي مليحة. الحمد لله يا ربي راني نحضر في روحي، مانيش ناكل في les gâteaux، انا ندير les gâteaux راكم على بالكم نمدهم، ما نخليهمش والله يا خاوتي يخرجوا، فهمتوني خياتي حبوباتي. البارح هادو ما شريت طرطل، والله غير شريت طرطل خياتي، ومليح واحد ياكلو déjà، فهمتوني خياتي، مليح déjà واحد، مليح واحد déjà ياكلو. والله غير شريت طرطل خياتي، معليش ماشي زعما ديري هكا اللحم الحلو ولا، معليش تلقايه هكا، تحبي ديري حاجة هكا بلحم الحلو ولا هات ديري بيها، فهمتوني. انا شريت هذيك الكبيرة في السوق، هذيك خطره والله يا خوتي 4 euros هذوك اللي ما عندهمش هذوك الشعر هذاك الاخر من الفوق داروهم 2.50 euros. انا قلت كي ندي هذيك علاه هذه نديها باش نزين بها طابله تاعي خياتي برك. هذا ما كان اول رمضان، هذا ما كان زينت بها خياتي، زينت بها. من بعد راني شوفوا كيفاش خليتها هكايا برك التزيين هكا، كي تجي خلاص نشوفها ماهيش دايرة حنحيها. هذا ما كان نخلوها التزيين هكا شباحه برك مليح واحد هكايا. على بالي نوصل 20 خياتي، فهمتوني. donc هادو ما خياتي نخليهم هكا، ولا التفاح تاعي حنديرو راه غسلتو سقمتو. وانا نسيت ما قلت لكمش، انا حمصت شوية الاخر هدايا اللوز، voilà حمصت شوية اللوز خليته هكايا برك التزيين شوية. d'accord حبوباتي. donc انا واش ندير معاكم، عندي الفاكهة تاعي وهنا الاخر تاعي نخليها كيطيب غير بالعقل خياتي، سخون. voilà شوفوها كيفاش جات، ونديرها غير هكايا خياتي طيب ونحيها، فيه السكر فيها كلش خياتي. voilà انا عندي نص هذا قشرته كبيرة، انا قلت والله غير نطيبو allez ناكلو هكاك. voilà حبوباتي حندير لها même pas 5 دقائق هكا نشوفها، ندير لها برك الموس، الا لقيتها طابت نحيها نزين بها. هاو فيه السكر déjà ماشي ما فيهش السكر، voilà فيه السكر خياتي. انا قلت لكم خياتي كلش مع بلا سكر، هنايا كشغل بلا سكر الاخر راه ماشي هذا. voilà حبوباتي نخليها هكا طيب ويجيو هايلين ونرفدهم. كي نزيد هادوما ومن بعد مانيش عارفه خياتي ندير شوية من هادو ولا ما نديرش، هذه هي اللي في بالي. هذا ما كان خياتي. ونقول لكم بالسلامة خياتي، ومن بعد نتلاقاو. سيدي وهادو نقسمهم وندير عليهم هادوما. قلت لكم الا قدرني ربي راني ندير معاكم الاخر، فهمتوني؟ الا ما قدرنيش ربي، الله غالب عليا، رانا نديرو الطبق هذا، c'est bon. الا انا نعقبو بشوية la salade وشوية هذا ونقولوا الحمد لله، d'accord خياتي؟ هذا ما كان. نخليه اللحم يطيب، نخليه نخرج، نخليها هكا خياتي، juste نح هادوما نحهم من الطبسي. شوف واحد الريحة خياتي مدها، والله غير ما شاء الله. اما اللي نخليكم خياتي، ومن بعد نتلاقاو مع ال dessert تاعي اليابس، نقولوا اليابس، d'accord؟ اللحم الحلو تاعي ان شاء الله يعجبكم، ان شاء الله يكون في خاطركم. الى عجبكم ديرونا j'aime. شكرا.